صديق جيب منتو شطة يا معلم، جي معك بارد، أهم شي يكون دايت. ها؟ أهم شي إني يكون دايت؟ مردخت السفرة مردغة والعاد خلت فيها شي وخرتها دايت؟ تعرف لزوم الرجيم يا رجل. لكل كفر قصة. اتشتي أني بقبق ولا ما عاد بقبق؟ ما بعد بقبق بدن معك يا أخي. هلا والله بالعري المعذرة، قطعناك من التأسيلة والنوم الجميلة. هيا قم الكفر قم. عرف عيمة، أنا الأستاذ ورجي ولد المياوي، أجرح وداوي. ما شاء الله ما شاء الله، الاهتمام مقطع نفسه بتلمع الكفرات. هلا والله عم بحريص. لا بس تعرف الكفر شوي بس حسيت انه نايم، عرفت؟ فقلت وشو اشيك عليه، الاهتمام واجب يا عم بحريص. طيب ورك ما تشيك على ضغط الهواء؟ شلون اشيك على ضغط الهواء؟ ما يحتاج نروح للبنشري. فك الشنطة بس، ولا انت ما انت داري وين الله حاطك؟ وش تحسب ذا ديكور؟ تصدق اول مرة اشوفه؟ لو انك من يوم شريت السيارة فحصتها وعرفت ايش اللي فيها ما كان ذا حالك. وبعدين ما شاء الله وش به الكفرات، كل واحد شكل. ايه يا عم بحريص، كل كفر من كفرات الحديدة له قصة. ابدأ من وين ولا من وين؟ بس ذا كفر بلدي يا عم بحريص، ممسوح ومنتهي بس صنديد وما يقصر معي. ما شاء الله. وذا الكفر المنحوس، مرة داخل فيه المسمار، ومرة كنت قافل على واحد ونسم لي هو، وآخر مرة وأنا راجع ريوس في المواقف جبت أجلة واضطريت إني أجيب واحد جديد. إيه اطربني وإيش بعد؟ وذا الكفر أخذته من واحد من أخوياني. نصف عمر يعني؟ إيه كان في شوية رمق، قلت أخذه بدل ما يرمي، حرام. وهذا الكفر أخذته من الخنبيقة موقت يعني مشي حالي. ما شاء الله، ما في مشكلة يعني؟ طبعا ما في مشكلة والحمد لله، الكفرات متجملة والحديدة ما قد اشتكت من شيء وشافت عينك. اركب سوق معنا وخلينا نشوف. لازم عمو بحريص. ايه طيب قلبي هذا ملاحظ رجة. يعني رجة بسيطة، هذه يمكن من الشارع نفسه. اترك الطار. ها وهذه الحذفة من الشارع بعد. اقول امسك فرامل كمان، عادي السيارة تحوس غير الكفر اللي ممسوح، ممكن ينفجر عليك في أي لحظة يا ولدي. خلاص بروح أغير إن شاء الله عند الخنبيقة. والله أني أفضل أنك توديها الصيانة، بس لو مصر على الخنبيقة خلي يغير كل الكفرات، وانتبه لتاريخ التصنيع ويرصصها. تم يا عم أبو حريص، ولا يصير في خاطرك ولا خاطر الحديدة إلا كل شيء طيب. تيوتا حافظ عليها بصيانة بلدها. هلا بالعيال، إن شاء الله تكون الحلقة عجبتكم، وترى الحلقة الجاية بتكون لا تنسى يا ولد تقول لهم على السبسكرايب. هي بقول لهم عمو بحريص، عاد لا أوصيكم، أبي سبسكرايب لعيون عمو بحريص.